هذا الشيبس الطيب، خليني اشوفه والله بيش، بلكت مو غالي. حبيبي بيش هذا الشيبس؟ حبيبي هذا، حبيبي هذا بربع. ها والله زين، انا قلت هذا غالي لعد. خليني اشوف شنو اشتري بعد. خويا اعطيت اياه بربع، ترى هو بلف. انا انطيك فلوسهم لان هذا صاحبي فقير وحالته كلش تعبانة. والله زين، وبهذا الزمن اكو هيك صداقه؟ هو الصاحب على من يوقع غير على صاحبه. اي يابا فعلا. راح اروح اجيب فلوس واجي، وش يريد انطيه. حبيبي هذول حسابن ايش قد؟ هذول حسابن صار 10,000 دينار، بس يلا صاحبه راح يجيني. حبيبي هذول 2000 دينار. هاك حبيبي هاي 2000. في مال الله. صار ساعة ولسه ما اجى، خل اطلع اروح اشوفه. ولكم حرامية؟